صعدت بالسيارة، مريت سيارات واقفة بالشارع، سيارة من السيارات كمشت بالحديده، قاموا يشيلون، انا مكمش بالحديده، قلت لهم عمي خليني اسولف لكم، اني ما امشي اذا ما تجيبوا لي امركم اسولف وياه، والله ما امشي، والله ما تصعدوني، لو تقتلوني قتل وتصعدوني ميت، جيبوا لي خلينا نسولف وياه، لان يقول حجي شنو؟ قلت له عمي جيب لي اياه بس خلينا نسولف وياه، غير اتفاهم وياه، انا شنو عمي يهودي جايكم اني من اسرائيل؟ اولا انا اكبر من ابوه، خليه يجي يوصل يمه خلينا نتفاهم وياه. هو تبين تنوع لهم اجانا حامد، لان يقول لهم لسه ما مصعدينه، هلا خل قحبه هذا صعدوه، اجى النظارات لابس نظارات، امعش النظارات طقهن بالقاع، امعش الشماغ والعقال طقهن، لان يقول لهم صعدوه، صعدوه بالقوة ان الوالدين والدي هلا خل قحبه هذا خليك تجي انا بعد اليوم تمنخ امرخك. قلت له اولا هذا منطقك مو منطق مال واحد انسان، مو مال انسان، ومو مال واحد مؤدب، انا مو جاي اسولف وياك بلساني، ليش تغلط انت؟ المهم من قلت له هيك اخذنا من 3 بوكسات 4 بوكسات، واحد من على خشمه واثنين على صدري، كضيته من صدره، كضيته بدي اسولف وياك، قلت له عمي تعال لين بدي اسولف وياك، من كضيته؟ هو واثنين جنود وياه وواحد وياهم، شالوني يشيلونه مشلب الحديدة، يشيلون شيل ورد القاع مشلب اشرب الحديدة اللي مال السيارة، الدعم مال السيارة. المهم هو مد ايده عليه انه قال هيك وخلى مني شلاقين يو 3 وبوكسات، وقالوا صعدوه على بطه بالسيارة، من وصلت للسيارة؟ هذا اللاند كروز مثل مالات مجاري خل، من وصلت السيارة قلت لهم عز الله ما اصعد. ما اصعد بالبدع، اعتقد بالله ما اصعد، من كونكم ويا الا تسحبون على راسي. يلا اصعد بي. لان يقول وين؟ قلت اصعد بالصدر، ما اصعد غاد عمي. اولا اني عمي كبير قومي. اني وجيه قومي. وهاي وقعت عقالي، هذا امر لواء 43 عميد، قولوا له يسمعني، مكان وقعت عقالي، شاربع زينة والله، اذا مو اليوم باكر، اذا مو باكر عقبه، اذا مو عقبه، والله سنين وظل وراه، كون اعرفه منين وزين شاربه مكان وقعت عقالها. لانه عقاله ما وقع بحياته كذا غير مرتين، مرة وقع ضابط امن بعهد صدام، وهاي مرة. واللي بعهد صدام سقط صدام اعتقد بالله، وجاب مشيه وجه ويحبب قنادر. ودفع حشم 30 مليون، وهذا اعتقد بالله ما خليه يدفع حشم، العزم والله خليه يدفع مكانها بس التدنيقه، يجي مدنق وحشمه له فلوسه.